بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمدي জোরে একসাথে فسبح بحمدي ربك واستغفر إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح أوستو ورأيت الناس سيدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.